اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، اللهم أنت الأفضل فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعد شيء، وأنت الظاهر فليس فوق شيء، وأنت الباطل فليس دونك شيء، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر.